رزقنا محمد ارفعنا محمد اجدرنا محمد انورنا محمد اعدانا محمد ازهانا محمد ارفعنا محمد ازكانا محمد اطيبنا محمد اعلانا محمد وازهانا محمد اتقانا محمد ارفعنا محمد يتيمنا محمد نسيمنا محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد صل على أجدر أنور أكرم أعظم أطيب أطهرنا محمد اللهم صل على محمد يميننا محمد يتيمنا محمد نسيمنا محمد كريمنا محمد وأكرمنا محمد أعلانا محمد وأولانا محمد صل على أطببك أجدرك أنورك أولاك محمد اللهم صل على محمد خليلك محمد ودليلك محمد حبيك محمد توحيدك محمد تمجيدنا محمد توحيدنا محمد تعظيمنا محمد تكريمنا محمد تنويرنا محمد تبصيرنا محمد تصويرنا محمد تقريرنا محمد اللهم صل على محمد صل على أنف محمد وزقن محمد رأس محمد وبأس محمد سمع محمد وبصر محمد وجه محمد رزق محمد جبين أمين متين محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه